اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع تمرين جديد في الموديل ديال لوطوماتيك. داكشي البارتي اللي كتعلق بلا ستابيليتي لا غوراسيون ديال ستابيليتي مع لا مارش دو فاز لا مارش دو كاع. مزيان التمرين ديالنا فيهم بجوج، فيه لا ستابيليتي افيك لا مارش دو فاز الى مارش دو كاع. مزيان ندوزو لينونسي ديال التمرين ديالنا. التمرين ديالنا سيدي كتقول لك اون كونسيديري ان سيستيم دو فونكسيون دو ترانسفير فيت اتونسيون فين كاينه en boucle ouverte. Vas-y. G de P égale à K sur P factoriel P plus 100 tout au carré avec la condition très importante K elle est supérieure à 0. La question d'Yelna, c'est de déterminer les conditions sur les valeurs d'L K de manière à ce que le système soit caractérisé en boucle fermée à retour unitaire par caractérisé par juste les conditions une marche de phase supérieure à 45 degrés et par une marche de gain il est supérieur à 7 décibels. مزيان مزيان اسيدي كيقول لك اسيدي شوف عطيه لا كونديسيون سوكا pour que le système il est stable. عطيه les valeurs ديال K parce que عطيه les valeurs ديال K pour que la marche de phase ديالو خاص تكون supérieure à 45 et la marche de gain il est supérieure à 7 décibels. عطيه les valeurs ou les valeurs sur K pour que la marche de phase il est supérieure à 45 degrés et la marche de gain il est supérieure à شحال 6 décibels. مزيان دونك لا فونكسيون ديالنا ها هي. دونك في هاد لوكا غادي نديرو حنا شنو بغينا لي فالور ديال كاب pour que delta de phi est supérieur à 45 degrés et delta de g est supérieur à 6 décibels. دونك هاد جوج لي كونديسيون هما اللي خاصهم يتحققوا. بغينا لي فالور شنو هما لي فالور سوكا اللي كيتحقق لينا هاد جوج ديال لي كونديسيون. جوج ديال لي كونديسيون بغينا لي فالور سوكا pour que deux conditions sont suffisantes. مزيان سون فيريفي. دونك وقفوا التمرين ديالنا وقفوا الفيديو ماشي وقفوا التمرين وقفوا الفيديو وديروا واحد لي فار باش تجاوبوا على هاد التمرين ديالنا et après lancer le vidéo pour savoir la correction. مزيان دونك اول حاجه دائما تذكروا لي هذوك جوج ديال لي غولاسيون ديال لا مارش دو فاز جوج ديال لي غولاسيون ديال لا مارش دو كان وحطوهم وديروا واحد لي فور باش تبداو لي فالور سوكا. دونك اول حاجه المهم ديروا هذيك لي فور. دونك بالنسبه لا مارش دو فاز راه ديجا درناه. دونك لا مارش دو كان غادي يكون هذا البروميير فيديو اللي غادي نديروا فيه هذوك لابليكاسيون ديال جوج ديال لي غولاسيون ديالو. مزيان ندوزو للتمرين. Donc, premièrement, on va commencer par la première condition. C'est que la marche de phase il est supérieure à 45 degrés. On va savoir la valeur ou les valeurs de K qui correspondent à cette condition-là. Bon, on sait que je connais un faux. La marche de gain, la marche de phase, je juge les relations de delta de phi égale à combien égale à P plus la phase oméga C0 et G ديال oméga C0 راه égale à 1. هادو هما la relation ديال la phase. مزيان بون حيت الهدف ديالنا خاصنا لا فالور ديال لي فالور ديال بحيث دلتا دو في إلي سيبيريور ا 45. ما غاديش نلقاو واحد لا فالور حيت بما ان عندنا كبير دونك غادي نلقاو بزاف ديال لي فالور اللي هما اللي غادي يكون ديال اللي غادي فيريفيو ليا اللي غادي فيريفيو لو بروميير كونديسيون. دونك ندوزو نشوفو هذا لي فالور ديال كا. مزيان الفكره شنو هي؟ دونك لا فونكسيون دو ترانسفير بوكل اوفيرت راه هي كاينه عندنا. مزيان ما غاديش نحتاجو بوكل فيرم. مزيان بون اشنو خاصنا؟ دونك
باش نلقاو حيت هذه هي اللي غتعطينا لي فالور ديالها. ها هي خاصنا اللوغال. دونك باش نلقاو اللوغال خاصنا لا بولسيون. دونك لا بولسيون غادي نجبدو لا بروميير ايكواسيون. لا بروميير ايكواسيون عندنا دلتا دو في لي سوبيريور ا 45. دونك غادي نجبدو اوميغا دو سي زيرو غادي نعوضوها في الدوزيام غولاسيون باش نلقاو لي فالور ديال ك. دونك نبداو على بركه الله. دونك البروميير ايكواسيون شنو عندنا فيها؟ عندنا لا فاز دلتا دو في قال لك اسيدي خاص تكون كبيره على 45. اي خاص تكون كبيره على بيسيو 4. حيد هاد 45 بيسيو 4. هادشي كيعطينا سيدي بلي بي بلس في ديال اوميغا سي زيرو خاص تكون كبر من بي سور 4. دونك هذا هو الكونديسيون هذا حيت دلتا دو في هي الاكسبريسيون حاولتها هنا. دونك اول حاجه نحسبوا هاد لافاز ديال ليكواسيون ديالنا. دونك عندنا في ديال اوميغا سي زيرو نعوضوها نيت سي زيرو مباشره تساوي لافاز ديال هذه قالها كومبيان. دونك هذه دائما شنو كنقول لكم دائما حولوها لا بارتي ماشين لا بارتي هي. دونك هذا المقام ايكال كومبيان ايكال جي اوميغا بلس زيرو فاكتوريال 100 بلس جي اوميغا تو او كاري. دونك هذا راه ايكال هذا نيت مزيان. دونك عندنا لا فاز ارك طونجون ديال كونستونت. لا فاز ديال واحد الكونستونت ايكال صفر. دونك ايكال صفر. ناقص لا فاز ديال التحت ديال المقام اللي هي ارك طونجونت ديال لا بارتي ايماجيناسيون. لا بارتي ايماجينا هي اوميغا سور زيرو. دونك هادي راه لانفيني مزيان. ناقص ارك طونجون ديال دوزيام بارتي اللي هي هادي ولكن او كاري نخليوها نيت. دونك لا بارتي ايماجيناسيون لا بارتي هي دونك اوميغا سور 100 تو كاري مزيان. هادشي كلشي قال كومبيان. دونك صفر كتمشي ارك طونجون ديال لانفيني هي بي سو 2. دونك ناقص بي سو 2 مزيان. ناقص ارك طونجون بما ان هذا اوكار غادي تجي لهنايا غادي تولي عندنا ناقص جوج ارك طونجون ديال اوميغا سي زيرو سور 100 مزيان. سي زيرو درنا فيه سي زيرو مزيان. درنا فيه سي زيرو مزيان. دونك هادشي كلشي هاد لا فالور غادي نجيبوها نحطوها هنايا. دونك بروميير ايكواسيون غادي تولي عندنا بي بلس هادي ناقص بي سو 2 ناقص جوج ارك طونجون ديال اوميغا سي زيرو سو 100. دونك il est supérieur à بي سو 4 مزيان. دونك نجيبو هادي لهاد الطرف. دونك اش غتولي عندنا؟ تولي عندنا ناقص جوج ارك طونجون ديال اوميغا سي زيرو سو 100 il est supérieur n'est pas supérieur ou égal mais supérieur بي سو 4 اهي ناقص بي ومن بعد بلس بي سو 2. دونك هادي غادي نحسبوها هنايا. دونك المقام الواحد هو 4. دونك عندنا بي هنا شحال غادي نضربو في 4 ناقص 4 بي ومن بعد هنا شحال غادي نضربو في جوج بلس جوج بي. دونك نديرو الكالكول ديالنا. دونك حنا هادي هي 3 بي ناقص 4 بي دونك ايكال ناقص بي سو 4. دونك نمسحو هنايا ولا نخليو كاع. دونك عندنا ناقص حيت هادي راه ايكال كومبيان ناقص بي سو 4. دونك غادي نضربو في هاد الموان نضربو هنا في الموان زاد ونضربو هنا في الموان زاد. دونك الا ضربنا في الموان زاد دونك هاد الموان غادي تمشي مع الموان ولكن فيت اتونسيون هذا خاص يتقلب. غادي تقلب لك هذا. دونك غادي تولي عندنا جوج ارك طونجون ديال اوميغا سي زيرو سو 100 الي انفيريور ا كوا ا بي سو 4. دونك غادي نقسمو هنا على جوج ونقسمو هنا على جوج. دونك هادشي كيعطينا الباسيدي لي ارك طونجون ديال اوميغا سي زيرو سو 100 الي انفيريور ا بي سو 8. دونك اونفان شنو غادي ندخلو هنا طونجون وندخلو هنا طونجون. دونك هادشي كيعطينا سيدي بلي اوميغا سي زيرو سو 100 تساوي الي انفيريور ا طونجون ديال بي سو 8. دونك هي 180 مقسوم على 8 ايكال 22.5. دونك طونجونت
كونجونت ديال 22.5 دونك إيكال 0.41 ونضربو هنا في 100 ونضربو هنا في 100 إلا ضربنا في 100 نضرب في 100 دونك إيكال 41 دونك أونفان نحيدو هادي دونك إيكال انفيريور أو 41.42 الرابعة سكوند مازال رابعة سكوند دونك ها هو البروميير حاجة لقينا أوميغا دابا غادي نعوضوها في هاد ليكسبريسيون نكتبوها هنايا دونك اشنو لقينا بلي أوميغا سي زيرو فهي انفيريور أ 41.42 الرابعة سكوند مزيان دونك نمشيو هنايا مزيان دونك نسوي هادشي كلشي مزيان خلينا صدعاتكم يعني طق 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 المهم دونك غادي نمشيو للدوزيام ايكواسيون اللي غادي نابليكيو فيها هادي باش نخرجو في الاخر ديال اوميغا كنعرفو بلي لوغان ديال اوميغا سي زيرو ايكال 1 هادشي اللي غادي نطبقو هنايا دونك اول حاجه خصنا نجبدو لا فالور ديال لوغان دونك جي اوميغا سي زيرو ديال لوغان ايكال كومبيان لوغان ديال واحد الكونستانت هو نيت لوغان ديال هادي حيت هادي شي ايكال كومبيان هي جي اوميغا دونك لوغان ديال جي اوميغا هي نيت اوميغا فاكتوريال ولا فوا غاسي مزيان دونك لوغان ديال هادي كاع كومبيان ها هي لا بارتي غيال او كاري دونك 100 او كاري بلس اوميغا او كاري اتو او كاري دونك هادشي هاد او كاري غتمشي مع هاد الغاسين دونك غتعطينا كا سور اوميغا فاكتوريال ديال 100 او كاري بلس اوميغا او كاري مزيان الور هادشي كلشي ايكال 1 غادي دير هاد الكونديسيون مزيان دونك عندنا كا ايكال اوميغا سي زيرو نسينا سي زيرو دونك هنا سي زيرو مزيان فاكتوريال ديال 100 او كاري بلس اوميغا سي زيرو او كاري دونك شنو غادي نديرو عندنا هذا دونك خاصنا دابا لي فالور ديال كا وعندنا اوميغا ها هي دونك شنو غادي نديرو غادي ناثرو هذه سو فورم ديال هذه باش حيت هي كتساوي كا دونك شنو غادي نديرو هذه غادي نرفعوها او كاري هاد الفالور دونك شنو غادي نديرو هاد الطريقه دونك نمسحو هنايا باش تبقى لينا اسباس نمسحو هنايا وي خرجناها دونك شنو هي عندنا اوميغا سي زيرو ديك التأثير اللي كنا تعرفنا عليه واحد هي 42 ياك مزيان دونك نرفعو هنا او كاري نرفعو هنا او كاري ماشي او كيرا دونك هنايا عندنا اوميغا سي زيرو او كاري إلي انفيريور شحال 41.42 او كاري دونك إيكال كومبيان إيكال 1.715.61 مزيان دونك نزيدو عليه 100 او كاري نزيد هنا 100 او كاري نزيد هنا 100 او كاري دونك نزيدو عليه 100 او كاري دونك هنا 100 au carré plus oméga C0 au carré il est inférieur à combien donc نديرو لا نديرو نيت هي هذيك 11.715 ياك 2.5 مزيان دونك وفي الاخر نضربو في اوميغا سي 0 دونك عندنا اوميغا سي 0 فاكتوريال ديال 100 au carré plus اوميغا سي 0 au carré لي انفيريور بما ان اوميغا سي 0 لو بوزيتيف راه بوزيتيف دونك نضربو هذا في هذا ونضربو هذا في هذا كما درنا دونك هذا غادي نضربو مضروب في 41.42 دونك إيكال 4.8 5
مضروب في 10 على بويسونس 3. دونك وهذه إيكالا كومبيان؟ هذه إيكال أكا إلي انفيريور 4 8 5 10 على بويسونس 3. دونك ها البروميير كونديسيون. Les valeurs ديال K qui vérifient le premier condition اللي هو la phase la marche de phase اللي هو delta phi il est supérieur à 45. les valeurs ديال K خاص toutes les valeurs ديال K اللي غادي نشوازيوهم اللي غادي نختارهم بالنسبه للسيستيم les valeurs ديال K خاص تكون inférieur à 485 مضروب في 10 بويسونس 3. هادشي علاش باش نحصلوا على la phase il est supérieur à 45. مزيان. دونك البروميير كونديسيون لقينا لي فالور ديال كا ديالو. دونك غادي ندوزو دوزيام كونديسيون اللي هو هذا. خاص نشوفو لي فالور ديال كا اللي خاصنا نعطيوهم للسيستيم الكا لوغان ستاتيك باش نحصلوا على لا مارش دوغان الي سوبيريور ا 6 ديسيبل. مزيان. دونك نقيدو هاد لا فالور نقيدوهم هنايا. دونك هنا غادي نمسحو واش محتاجينو. وي نجيبو هادي هكا لي فالور ديال كا راه انفيريور 4 8 5 مضروب 10 بويسونس 3. مزيان. دونك نمسحو هذا كلشي. مزيان. مزيان سي ميو. دونك هنا درنا فيه لي غولاسيون ديال لا مارش دو فاز. دابا غادي نديرو لي غولاسيون ديال لا مارش دو كان. هادي لا مارش دو كان شنو كنعرفو عليه؟ كنعرفو بلي دلتا دو جي ايكال ناقص 20 اللوغ ديال جي اوميغا دو بي. مزيان. دونك بالنسبه لا فاز ديال السيستيم ديالنا ديال اوميغا دو بي ايكال كومبيان؟ ايكال موان بي. هادشي اللي كنعرفو. بالنسبه لنا جوج ديال لي غولاسيون ديال لا مارش دو فاز وعندنا جوج ديال لي غولاسيون ديال لا مارش دو كان خاصكم تدخلوهم الدماغ ديالكم. مزيان. ديرو كيفاش راني وريت لكم هذيك الطريقه اللي كنعتمد عليها باش نضبطوا هاد جوج ديال لي غولاسيون. نتوما شوفوا واحد الطريقه باش تضبطوهم حيت هادو راه ضروريين. مزيان. دونك اشنو غادي نديرو عاوتاني؟ حيت الهدف ديالي هو لي فالور ديال كا. هو الهدف ديالي لي فالور ديال كا باش يتفيريفي ليا هاد الكونديسيون. مزيان. دونك باش غادي نبداو الا بغينا هذه هي اللي عندنا دلتا دو جي هي اللي خاص تكون سوبيريور دلتا دو بي. ولكن الا بغينا نابليكيو هذه شنو خاصنا هاد اوميغا دو بي. ولكن اوميغا دو بي من غادي نجيبوها لا فاز ديالنا. دونك ملي غادي نحسبوا هاد لا فاز ديال السيستيم ديالنا غادي نديروه ايكال ا ناقص بي. دونك داكشي اللي غادي نديرو. لا فاز ديال هادي راه ديجا درنا ديال اوميغا دو بي. نعاودو هنا اوميغا دو بي ايكال كومبيان؟ لا فاز ديال كونستونت ايكال صفر. لا فاز ديال هادي هي ناقص ارك طونجون ديال الانفيني. شكون اللي كيعطيني الانفيني؟ هي ناقص بي سو 2. راه ديجا درناه ناقص عاوتاني لا ميم شوز. هنا هادي راه تعطينا ناقص ارك طونجون. راه داكشي اللي درنا قبل ارك طونجون ديال اوميغا سور 100. دونك هنا غادي نديرو فيه اوميغا دو بي. مزيان. وهادشي كلشي تساوي ناقص بي. مزيان. مزيان. دونك هذه هي اللي كتهمني دابا. خاصني نخرج اوميغا دو بي. مزيان. دونك اشنو غادي نديرو؟ نديو هاد الطرف. دونك هادشي كيعطينا بلي ناقص جوج ارك طونجون ديال اوميغا دو بي سور 100 يساوي ناقص بي زيد ليها بي سو 2. دونك ايكال ناقص بي سو 2. مزيان. دونك شنو غادي نديرو؟ نضربو في هنا في موازن. نضربو هنا في موازن. دونك غادي تمشي لينا هاد الموان وغادي تمشي لينا هاد الموان. غادي نقسم هنا على جوج. غادي نقسم هنا على جوج. دونك اشنو غادي تولي عندنا ارك طونجون ديال اوميغا دو بي سو 100 تساوي بي سو 2 مقسوم على 2. دونك بي سو 4. دونك هادشي كيعطينا بلي ندخلو هنا ارك طونجونت وندخلو هنا طونجونت. دونك غادي تولي عندنا اوميغا دو بي سو 100 تساوي طونجونت ديال بي سو 4 ايكال 1. مزيان. دونك هادشي كيعطينا بلي اوميغا دو بي نضربو هنا في 100 نضربو هنا في 100 ايكال 100 راديان بار سكوند.
revient pas seconde. Ça se met. Pardon. الوالده قالت لك راه كاين الشتاء. شنو بغيت انا نشتي اللي كانت بلا ما كايناش. مزيان دونك دابا لقينا اوميغا دو بي. دونك نكتبوها هنايا اوميغا دو بي ايكال كومبيان ايكال 100 راديان ا سكوند. مزيان دابا لقينا اوميغا دو بي. دونك غادي نعوضوها في لوغان وغادي نحسبوها هادي ومنها غادي نجبدو لي فالور ديال كا كي كوريسبوندون كي فيغيفي هاد لا كونديسيون ديالنا دلتا دو جي إلي سوبيريور ا 6 ديسيبل. مزيان دونك نمشيو هنايا مزيان. بون الوغ شنو عندنا؟ الكونديسيون ديالنا هو دلتا دو جي الى اكبر من 6 ديسيبل. دونك ناقص 20 لوغ ديال جي اوميغا دو بي خاص يكون سوبيريور ا 6 ديسيبل. هذا هو الكونديسيون ديالنا. دلتا دو جي عوضو بالاكسبريسيون ديالو. هاي مزيان. اول حاجه دابا خاصنا جي ديال اوميغا دو بي. هذا هو لا فونكسيون دو طروفين. دابا غادي نخرجوا لوغان، غادي نحسبوا لوغان وغادي نعوضوا اوميغا دو بي بلا فالور ديالها باش نشوفوا لي فالور ديال كا. وكنعرفوا بلي لوغان غادي تكون فيه كا ومنه غادي نشوفوا لي فالور ديال كا. الوغ دونك عندنا جي ديال اوميغا دو بي لوغان ايكال كومبيان؟ لوغان ديال كونستانت ايكال كونستانت. لوغان ديال هادي ايكال اوميغا دو بي فوا راسين ديال هادي 100 او كاري بلس اوميغا او كاري منساوش بي 2 او كاري. مزيان دونك هذا هو الكان ديالنا. مزيان دونك نسامبليفي فيه شويه. دونك كا سور اوميغا دو بي فاكتوريال ديال 100 او كاري بلس اوميغا دو بي. علاش اسيدي او كاري ما نساوش او كاري حيت هاد او كاري كتمشي مع الغاسين. مزيان دونك شنو غادي نديرو؟ ناخدو هاد لوغان غادي نعوضوه هنايا. دونك هادشي اللي كيعطينا شنو؟ دونك عندنا ناقص 20 لوغ ديال لوغان اللي هو هذا كا سور اوميغا دو بي فاكتوريال ديال 100 او كاري بلس اوميغا دو بي او كاري. مزيان دونك هادشي كلشي خاصو يكون كبر من 6 ديسيبل. مزيان دونك نمشيو هنايا. هذا غادي نقصكم. مزيان بون دونك اشنو غادي نديرو؟ اللوغ ندخلو اللوغ هنا ونسامبليفيو هاد الكالكول ديال. دونك بالنسبه للوغ ديال جوج ديال النومبر عندنا اللوغ ديال ا سور بي ايكال كومبيان؟ ايكال اللوغ ديال ا ناقص اللوغ ديال بي. هادشي اللي عندنا. دونك عندنا ناقص 20 اللوغ ديال كا ناقص 20 اللوغ ديال اش؟ ديال اوميغا دو بي فاكتوريال. باش نسامبليفيو ولا نخليوها نيت 100 او كاري بلس اوميغا دو بي او كاري. مزيان دونك هادشي كلشي سوبيريور ا 6 ديسيبل. دونك